les cellules. Donc, on a trois grands types de cellules. Donc, grands types de cellules. Les globules rouges, les globules blancs et les plaquettes. يعني كرة الدم البيضاء، كرة الدم الحمراء et donc حنبداو أول حاجة. دونك نهضروا على اول نوع من لي سيلول من لي زيليمون فيغوري اللي هو الجلوبيل روج. دونك لو جلوبيل روج نهضروا على مجموعه من الخصائص اللي كاينه فيها. هي عباره عن دي بورفي اون نوايو، ما فيهاش نوايو. لو نوايو فيها الهيموغلوبين هو العنصر الاساسي. لا فورم تاعها دان ديسك بيونكاف مقعر، يعني عباره عن شكل دائري مقعر، ونقدروا نسموهم لي جلوبيل روج، نسموهم لي زيماتي، نقدروا نسموهم لي زيريتروسيت. إريترو يعني روج، كي نجي نهضروا على شويه على الترمينولوجي. إريترو سي إريتر سي روج، عفوا إريترو، وسيت سي سيلول، يعني مجرد إضافة. هذه sa durée de vie limitée estimée à 120 jours، يعني لا durée de vie تاعهم يقعدوا 120 يوم. les antigènes du groupe sanguin sont portés à la surface du globule rouge. دونك كيما قبل قرينا في درس تاع المناعة في البكالوريا، قلنا أنه كريات الدم الحمراء، نلقاو كريات الدم الحمراء نلقاو مولد ضد مثلا A. دوك زمرة الدم هذه تعتبر A. هذه هي لي زونتيجين، هذو هما ابورتي على سيرفاس دو جلوبول روج. لي زونتيجين هذو هما لي زونتيجين، اوكي، محمولين على لا سيرفاس. كي نلقاو A B دونك يعتبر A B. زمرة الدم تاعنا هي A B. هذه هي المعلومة يعني نعرفوها من قبل، مي حبيت نزيد نوضحها، كاين اللي ما يعرفهاش ممكن. دونك لهنا عندنا باغ اكزومبل هنايا، عفوا نمحو هذه كما كنا سبق وهدرنا. هام لي زيماتي، هام لي زيماتي، هام لي زيماتي يعني كما قلنا قبل لي جلوبيل روج. ولي بلاكيت باغ اكزومبل لهنا عنصر ثاني. دوك نزيدو نهضرو. اذا راح نهضرو على الجلوبيل بلون، هي كرة الدم البيضاء. الجلوبيل بلون نقدروا نسموهم لي لوكوسيت، نفس الفكره، لوكو بلون سيت سيلول. ديفونس دو لورغانيزم، عندهم الدور الاساسي تاعهم هما ديفونس دو لورغانيزم. دونك عندهم انواع لي جلوبيل بلون. اول نوع هو بولي نوكليير نوتروفيل، نوايو بريزون 2 à 4 لوبول، يعني كيما نقولوا متعدده النواه مفصصه. يعني نشوف نشرحها بالعربيه. هنا كيما تشوف فيها بزاف الانويه ومفصصه الشكل، يعني فيها 2 à 4 لوبول فصوص. نوتروفيل دونك لو بولينوكليير ايوزينوفيل. بولينوكليير كيما نعرفوهم كيفاش نقولوا لها، يعني متعدده النواه. بولينوكليير ايوزينوفيل. ايوزينوفيل سي كو granulation de le cytoplasme noyau et bilobé, défense contre les infections parasitaires. إلا ما كذبنيش ربي بالعربية هما محببة، ذات نواة محببة، يعني إلا ما عندها الدور الأساسي تاعها هي ديفونس كونتر لي انفكسيون بارازيتير، يعني عندها دور أساسي في الحماية، في الدفاع. دونك هما كامل عندهم دور في الدفاع، لكن كل واحدة عندها دفاع في حاجة. دوكا كيما هذه ايوزينوفيل عندها دور كونتر لي انفكسيون بارازيتير، يعني الالتهابات الفطرية. بولينيكليير بازوفيل دونك لو نوايو على فورم دان رياكسيون الرجيك. دونك لهنا عندها ديفونس كونتر لي رياكسيون الرجيك. لهنا باغ اكزومبل ايوزينوفيل ولنا رياكسيون الرجيك. دونك يعني عفوا يعني تظهر تكون يعني مرتفعه كي تعود كاينه. كي نشوفوا باغ اكزومبل لو بيلون تاعنا لي زاناليز نلقاو البولينوكليير بازوفيل طالعين معناها بلي راه كاين رياكسيون. لي ليمفوسيت اللمفاويات لو نويو اي تري فولومينو، يعني كبيرة الحجم، سفيريك. كيفاش يقولوها سفيريك؟ يعني سفيريك نورمالمون بيضاوية. immunitaire ديفونس immunitaire immunity acquise، يعني في المناعة المكتسبة أكثر. نهضروا عليها في المناعة المكتسبة، يعني تاع الخلايا الذاكرة، لي زالبيام نعرفوهم قريناها في المناعة قبل هذو. لي مونوسيت précurseur دي ماكروفاج gros noyau excentré uniforme. ها هي لهنا لي ليمفوسيت، هاي النوايو كيما شرحناها، ولهنا النوايو كيما شرحناها في لي مونوسيت. دونك هذا هما لي بلاكات. دوك العنصر الثاني في لي زيليمون فيغوري هما لي بلاكات ولا لي ترومبوسيت. لي ترومبوسيت دي فراغمون دو سيتوبلازم
petit anucléé ما فيهمش لي نوايو petit coagulation de sang en cas de liaison hémostase. par exemple انا واحد كي يتجرح حيصرى coagulation de sang دونك الجرح هذاك كي يبس من فوق في لا سيرفاس سموها coagulation. هما